أختم. أنا لو أريد أن أختم بالحسن البصري رضي الله عنه وارضاه، واعرون القلوب والأسمع. الحسن البصري كان يسير في طرقات البصرة بالعراق، وجد جنازة يحملنها 4 من الرجال فقط، لا إله إلا الله، 4 بس. فين المسلمين وفين المؤمنين وفين الموحدين وفين الناس اللي بتشيل الجنازة؟ والآن حاصل أكتر من كده. الآن في بلادنا احنا حاصل أكتر من كده، تلاقي الناس كتيرة طالعة ورا الجنازة. أيوة، وتروح الجامع يا مولانا كأنه بينه وبين بيت الله تار، يدخل له ينام من برا هناك ما يصلي صلاة الجنازة. بقول له واحد في يوم: انت يا مولانا صلي صلاة الجنازة، ده سيدنا الحبيب صلى الله عليه وسلم قال قراطين يا من تتقتلون على قراريط الدنيا، ده انت قبضة ما سايبهاش، ده انت سهم يا اخي ما سايبوش لله، ده انت قبضة في الارض ممكن تضيع دماء ناس، ممكن تزهق ارواح ناس. ده قراطين في الجنة ومش زي قراريط الدنيا 24 سهم. ده القراط لما سألوا سيدنا النبي قال قراط مثل جبل احد، زي جبل احد قراطين. يقول لي يا مولانا ده صلاة الجنازة فرض كفاية، اللي حضر سد. صلاة الجنازة فرض كفاية، والعصر والمغرب، طب العشاء فرض كفاية ده برضه. تلاقي الناس في غفلة طالعين برا، ولما نجي ندفن برضه هم برا. الصوت جاي ليه؟ جاي أدي واجب دنيا، صاحب الجنازة يشوفني وخلاص، كأنه بيقول له ربنا يا رب أنا مش عايز أجر منك. 4 بس شايلين ايه؟ شايلين الجنازة. قال والله لا أكونن خامسا، عايز أخذ أجر سيدنا الحسن البصري. هو ماشي وواحدة ست عجوز جنبه ماشية ورا الجنازة تبكي. راحوا هناك صلوا عليه دفنوه. سيدنا الحسن البصري بيسأل واحد من ال4 دول بعد ما خلصوا دفن، بيقول له يا أخ العرب ما حكاية الجنازة؟ قال والله لا أعلم، إنما نحن ال4 مستأجرين، استأجرتنا هذه المرأة، حتى ال4 دايبينكم بالأجرة. ده إيه ده؟ قال له إن كنت تريد أن تعرف حال صاحب الجنازة فاسأل هذه المرأة، هي من استأجرت. نظر إلى المرأة وجدها تبكي على القبر، انتظر طويلا ثم ضحكت المرأة مسرورة فرحة وذهبت بعيدا. أماه: نعم يا ولدي. قال ما حكاية صاحب الجنازة؟ قالت اتركني فإنك لم تصب بمصيبتي، أنا في مصيبة في أمر. قال لها أنا الحسن البصري من علماء المسلمين. قالت حبا وكرامة لو لم تكن الحسن البصري لما خبرتك. هذا ولدي الذي مات، أسرف على نفسه بالمعاصي، ما ترك ذنبا إلا وفعله، ما ترك جارا إلا وأذاه، ما ترك امرأة إلا وزنى فيها، ما ترك عرضا إلا وهتك، ما ترك مالا إلا وسرقه، ما ترك رجلا إلا وسبه، فعل كل الذنوب، فعل كل المعاصي لغاية ما تعبت منه فدعيت عليه. يا أم دعت على ولدها، وسيدنا النبي بيقول سلسلة ترد دعوتهم، منهم دعوة الوالد على ولده. اوعى في يوم من الأيام تدعي على ولدك بحاجة وحشة، لأن رب العباد بيفتح الأبواب للوالدين، أبواب السماء. شله الله، شل في البيت، فقذف الله في قلبه الهداية واتباع السنة واتباع القرآن. قبل ما يموت بيعالج في سكرات الموت: أمي نعم يا ولدي. قال يا أماه إذا ما مت فاستأجري 4 من الرجال. لماذا يا ولدي؟ قال لها سبيت الناس، لأن خلي بالك والله العظيم زي ما قال سيدنا النبي لما جنازة عدت قدامه، راجل محترم، راجل زين الله يرحمه، ده كان راجل والله بيوصل الأرحام، والله ما سمعنا منه غلطة في حياته. ده الراجل كان في حاله، واجب تلاقيه، فرح تلاقيه، عمره ما طلعت العيبة منه. سيدنا النبي راح قال وجبت. معدي واحد تاني بجنازة بعد كم يوم: روح يا شيخ ارتاحت الأرض من زولك. يا رد لا صلاة كان هيصلي ولا صيام كان هيصوم، وكان يجاهر بالفطار في رمضان، والشيشة على القهوة والدخان، وعامل روحه وادعي له: ما أنت من تراب وأنا من تراب، وأبونا آدم اللي احنا ولدنا هو من تراب، كلكم لآدم وآدم من تراب. كان عامل روحه وادعي له والجلبية النظيفة ومتأنزح عن الناس. روح. قال وجب. سألوا يا سيدنا النبي ايه اللي وجبت؟
قال أنتم شهود الله في الأرض. قلت رجل زين وجبت له الجنة، قلت رجل وحش وجبت له النار. عملت حسابك للشيلة دي، بس أنا عايزك، وهرجع للحسن البصري، أنا عايزك تعمل حسابك لطلعتك من بيتك لحد الجبال. الناس هتقول عليك ايه؟ بس أنا مش عايز منك غير دول بس. لعلك تكون من أهل النار وانت رايح، روح كان راجل محترم الله يرحمه، كان راجل زين، يقول لك وجبت الجنة، أنتم شهود الله في الأرض. قال لها يا ماي والله ما حد هيشيلني أبدا، ولا حد هيجي عند قولي ولدي مات، ما حد هيجي. يم مستأجر يا رب عامل فلوس يغسلنني ويكفنني ويصلوا علي ويدفنني. يا أماه إذا ما خرجت روحي ضعي خدي على التراب، يا أماه ضعي خدي على التراب وضعي قدمك على خدي الآخر وانظري إلى الله وقولي هذا جزاء من عصى الله رب العالمين. يا أماه إذا ما دفنتموني فلا تتركيني، اقعدي عندي يا أمي كد 10 دقائق والله العظيم وهم هيدفنوك هتسمع. ايوه انا بكلمك انت وبكلم نفسي وبكلم المشايخ وبكلمكم انتم. هتسمع الناس وهي ماشيه بعد ايه؟ بعد ما يدفنوك عيالك نفسهم ما هيقعدوا، عيالك هيجروا على البيت. مراتك كده كده ما طلعتش وراك ولا بناتك، هم الاولاد الرجاله طلعوا عشان يروحوا ياخدوا العزاء وهيسيبوك، هيسيبوك. قال لها يا ماي اقعدي 10 دقائق وقولي 3 دعوات ما فيش غيرها. تقول ايه يا ماي؟ قولي يا ارحم الراحمين ارحم ولدي، يا اكرم الاكرمين اكرم ولدي، يا غياث المستغيثين اغث ولدي. يا ماي يا ماي ما تسيبنيش غير لما يوريكي ربنا آية. قالت يا سيدني الحسن البصري زي ما انت شفت محدش مشى ورا ولدي، و4 شلناه غسلناه كفناه صلينا عليه دفناه. قعدت اتكلم واقول يا ارحم الراحمين ارحم ولدي وانا ابكي حتى سمعت ولدي من داخل القبر يقول اذهبي يا اماه فلقد وجدت الله ارحم الراحمين، وجدت الله اكرم الاكرمين، وجدت الله غياث المستغيثين. ورب العزة وحياة سيدنا النبي اللي حلف بها ربنا قال ولا عمرك انهم لفي سكرتهم يعمهون. ربنا ارحم بيك من امك اللي ولدتك، بس انت جرب له. ربنا رحيم، ربنا مستنيه. ربنا لما العبد الطائع يقول يا رب يقول له لبيك يا عبدي، لكن لما العبد العاصي يقول يا رب يقول له لبيك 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 يا عبد. بس انت ارجع، بس انت تعال في جناب فلوس في جناب. النهارده صلي العشاء وصلي ركعتين يا اخي لله. النهارده شايف احنا في السرادق دي الانوار كتير، وفي بيتك عملك تنور لمر وتركب كهرباء عشان تقعد في نور. طب انت ما عملتش حساب القبر هتنوروا بايه؟ ايه يعني اللي هتنور به القبر؟ ربنا قال ركعتين في ظلمة الليل ينوروا لك القبر. انت من ساعة ما اتولدت لحد دلوقتي قمت الساعة 12 في الليل ولا الساعة 1 وقلت ركعتين لله دول يا رب لمضتين نور لي بيهم قبر. الله ارحم بالام من ولدها. لما يرجع العبد الطائع ويصلي ركعتين ربنا ينور له لمضتين هناك في القبر. يا اخوانا ده القبر مضلل والله العظيم دول. يا اخوانا ده القبر اما روضة من رياض الجنة او حفرة من حفر النيران. اللي انت هتعمله عملك عمالك اللي انت عملته دول. شوف النهارده صليت كم صلاة من الصلوات اليوم، صليت كم صلاة من الصلوات، عملت حسابك. ربنا سبحانه وتعالى ملك الملوك علام الغيوب. لما انت ترجع وتقول يا رب هصلي من دلوقتي، يا رب اطلع حق ربنا، يا رب يا رب يا رب يا رب، وتفضل تعال يا اخي ارجع واذنب تاني وارجع. طب يسأل واحد سيدنا الامام علي قال له ان اذنبت ماذا افعل يا امام؟ قال توب الى الله. قال وان رجعت للذنب ماذا افعل؟ قال توب الى الله. قال وان رجعت الى الذنب ماذا افعل؟ قال توب الى الله. قال وان رجعت الى الذنب ماذا افعل؟ قال توب الى الله. قال الى متى يا امام؟ قال الى ان يندم ابليس انه
ذهب بك إلى هذا الزمن، إلى أن يندم إبليس أنه أغواك. ما رب العباد لو لم تذنبوا وتستغفروا لأتى الله بقوم غيركم يذنبون ويستغفرون. هو الغفور، هو سمى له روحه الغفور. عبدي أذكرك فتنساني، أذكرك فتنساني وأسترك ولا تخشاني. عبدي لو أمرت البحار لأغرقتك في معينها، ولو أمرت الأرض لابتلعتك في بطنها، ولكن يا عبدي أؤخرك لأجل أجلته ووقت أقدته، حتى إذا ظننت بالبوار وأيقنت أنك لا محالة من أهل النار. أهل النار انت خلاص من اهل النار، هتعمل ايه معايا يا رب؟ اوليتك غفراني ومنحتك رضواني وغفرت لك الذنوب والاوزار، ومن اجلك يا عبدي سميت نفسي العزيز الغفار. اللهم اغفر لمن اجتمعنا لاحياء ذكراه يا رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم افرش قبره فراشا من حرير. اللهم البسه لباسا من حرير. اللهم اغفر لنا وله ولوالدينا يا رب العالمين. ارحمه وارحم والدينا يا ارحم الراحمين. أكرم واكرم والدينا يا غياث المستغيثين. شفع فينا وفيه وفي والدينا القرآن. شفع فينا وفيه وفي والدينا الصيام. شفع فينا وفيه وفي والدينا القيام. شفع فينا وفيه وفي والدينا مسك الختام. الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب